السلام عليكم وأهلا بكم. والدرس الثاني وهو بعنوان Sounds of the Letters أو أصوات الحروف. ويجب أن نفرق ما بين اسم الحرف وصوت الحرف. وبالإنجليزية يوجد بعض الحروف اللي بيتشابه نطقها أو صوتها مع اسمها، والبعض الآخر بيختلف صوته عن اسمه. نرجع لدرس اليوم وهو أصوات الحروف. آد. بنلاحظ عند وجود حرفين ساكنين بالكلمة باللغة الإنجليزية ينطقا كحرف واحد أو كصوت واحد as in add, ant, bee, ball, bird, sea, cat, car. يلاحظ أن لحرف السي أكثر من صوت، فمن الممكن أن ينطق سا، وده إذا جاء بعديه حرف من حروف العلة اللي هي الفاولز الحروف المتحركة، حرف الإي أو الآي أو الواي as in city, cinema. ومن الممكن أن ينطق ك إذا لم يأتي بعده حرف الإي أو الآي أو الواي as in car, cat, cup. وعند دمج صوت حرف السي مع صوت حرف الH بينتج عنه صوت. الصوت ده بنسميه صوت المزدوج وبينطق تش as in chips, change. وأحيانا لا ينطق حرف السي، وده إذا جاء بعد حرف الآس as in science. بنكمل باقي الأصوات. دي د dog دول. exercise ده بيعلمنا إن احنا نتدرب على مهارة الليسننج أو مهارة الاستماع، وهي من المهارات المهمة في تعلم اللغات. هنا الكلمات دي ناقص أصوات، فمن خلال الليسننج أو عملية الاستماع أنت بتقدر تحدد الصوت ده وبتكمله. ant, bird, doll, add, car, ball, cat, dog. check your answer. صحح الإجابات. هنا عندي كلمة ant الصوت اللي ناقص هو صوت حرف ال A. bird صوت حرف ال B. doll صوت حرف ال D. add صوت حرف ال A. car صوت حرف ال C. ball صوت حرف ال B. cat صوت حرف ال C. dog صوت حرف ال D. E egg, elephant, F fish, farm, G gorilla, goat, H heart, house. exercise. house, elephant, fish, goat, egg, heart, farm, gorilla. check your answer. بنلاحظ هنا في كلمة house صوت اللي ناقص صوت حرف ال H. في كلمة elephant الصوت اللي ناقص هو صوت حرف ال E. كلمة fish الصوت اللي ناقص صوت حرف ال F. كلمة goat
الصوت اللي ناقص صوت حرف G. egg الصوت اللي ناقص هنا هو صوت حرف ال E. heart الصوت اللي ناقص هو صوت حرف ال H. farm صوت حرف ال F. gorilla الصوت اللي ناقص هو صوت حرف G. I igloo iguana. G jump rope. jeans. K بنلاحظ تشابه ما بين صوت حرف ال K مع صوت حرف C. kangaroo. kite. L lion. ladybug. exercise. igloo, ladybug, iguana, jump rope, kite, jeans, kangaroo, lion. check your answer. عندنا نلاحظ هنا ان كلمة igloo الصوت اللي ناقص هو صوت حرف ال I. بكلمة ladybug صوت حرف ال L. iguana صوت حرف ال I. jump صوت حرف J. kite صوت حرف ال K. jeans صوت حرف J. kangaroo صوت حرف ال K. lion صوت حرف ال L. M moon. monkey. N nest. net. O نلاحظ ان في مد في اسم حرف ال O فبقول O صوت O. octopus. ostrich. P بنلاحظ هنا ان في اندفاع بسيط او نفخة كده تطلع من الفم واحنا بننطق حرف ال P. وده لان هو من ال puff sounds اللي هي حروف بنسميها puff sound. يبقى في زي نفخة كده او اندفاع بسيط للهواء من الفم عند نطقه. panda. popcorn. exercise. moon. popcorn. nest. octopus. ostrich. monkey. panda. net. check your answer. نلاحظ في كلمة moon الحرف الناقص هو صوت حرف ال M. popcorn صوت حرف ال P. nest صوت حرف ال N. octopus صوت حرف ال O. ostrich صوت حرف ال O. monkey صوت حرف ال M. panda صوت حرف ال P. net صوت حرف ال N. Q كوا. queen. R ring. S sun. T tree. exercise. queen, ring, sun, tree. check your answer. بنلاحظ في كلمة queen هنا صوت حرف ال Q. ring صوت حرف ال R. sun صوت حرف ال S. tree صوت حرف ال T. U هنا صوت حرف اليو هو عبارة عن ألف مفخمة باللغة العربية. umbrella up. V violin. vest. W
بنلاحظ صوته بيتشابه مع صوت نطق حرف الواو باللغة العربية. watch water exercise. up violin water vest watch umbrella. check your answer. بنلاحظ ان كلمة up الصوت الناقص هو صوت حرف اليو. violin صوت حرف الفي. water صوت حرف W. vest صوت حرف الفي. watch صوت حرف W. umbrella صوت حرف اليو. X X fox box. Y يه الصوت ده بيسمى يا ساوند أو صوت حرف الياء باللغة العربية. yarn ياك. زي أو ذات وبينطق زه. zebra zero. exercise. box yarn zero yak zebra fox. check your answer. بنلاحظ بكلمة box بتنتهي بصوت حرف الإكس. كلمة yarn بتبدأ بصوت حرف الواي. كلمة zero تبدأ بصوت حرف الزي. yak تبدأ بصوت حرف الواي. zebra تبدأ بصوت حرف الزي. وآخر كلمة عندنا هي كلمة fox. fox بتنتهي بصوت حرف الإكس. وبهذا القدر نكون وصلنا لنهاية درس اليوم، وإن شاء الله بنكمل باقي أصوات اللغة الإنجليزية بالدروس القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.